سنتعرف في هذا الفيديو على بعض الخصائص المهمة للمقاعد. للمقاعد المجهزة بنظام إلكتروني للتحكم، استخدم الأزرار التالية: زر وضع المقعد، زر ارتفاع المقعد، زر زاوية ظهر المقعد، زر التحكم في مسند أسفل الظهر. خاصية برمجة موضع القيادة، تقوم بضبط المقعد وعجلة القيادة والمرايا إلى مواضع مبرمجة مسبقاً لتسهيل التغيير من موضع القيادة لموضع الخروج أو غيرها من المواضع. لبرمجة الوضعيات في الذاكرة، تأكد من دوران المحرك وأن ذراع تبديل السرعات على الوضع P. اضبط المقعد وعجلة القيادة والمرايا على الوضع المرغوب. اضغط على زر Set ثم أحد الأزرار إلى أن تسمع صوت التنبيه. لضبط الوضع المبرمج، اضغط على الزر الذي تمت برمجته للوضع المرغوب. لثني مقاعد الصف الثاني، اسحب ذراع فك تأمين المقعد واسحب المقعد بالكامل للأعلى. اربط ماسكات شريط التثبيت مع المقابض واسحب حافة شريط تثبيت المقعد. لثني مقاعد الصف الثالث، أدخل قواعد تشبيك الأحزمة ومساند الرأس للداخل. اثني ظهور المقاعد، تأكد من تثبيت الذراع الموجود على ظهر المقعد بإحكام. اسحب أذرع فك تأمين أرجل المقاعد. انزع أغطية خطاطيف المقعد خلف وسادة المقعد وقم بتركيبها على خطاطيف المقعد. عند إعادة مقاعد الصف الثالث لمكانها الأصلي، تأكد من تثبيت المقبض الموجود على ظهر المقعد في مكانه بإحكام.